هلو، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا انتوا مستغربين قوي من القعده اللي انا قاعداها دلوقتي دي. بصراحه انا بقالي فتره كبيره قوي بنزل عن محتوى الجورنال، لكن النهارده انا جاي اتكلم عن مسلسل كوري شد انتباهي جدا جدا جدا، خصوصا بقى اني مدرسه وبشتغل مع الاطفال بشكل يومي. فانا بجد اكتر واحده ليها الحق انها تعمل ريفيو عن المسلسل ده. فبصراحه انا حسيت ان انا عندي حاجه اقولها، فقررت ان انا اشاركها معاكم. المسلسل اسمه تيتشيو أليسون، وهو مسلسل كوري. فكرته الأساسية بتدور حوالين المشاكل اللي بتحصل في المدارس والتعليم عامة، زي بقى تنمر، زي عنف، زي عدم احترام القوانين بتاعة المدارس، وازاي بعض الأشخاص بيحاولوا إن هم يعالجوا المشاكل دي بطريقة غير تقليدية. طيب أنا هتكلم معاكم النهاردة عن 6 أجزاء، بس قبل ما أبدأ أي حاجة ما تنسوش إن انتوا تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتكتبوا لي كومنتس كتير تشاركوني رأيكم فيها عن المسلسل. أول حاجة تعالوا نتكلم عن الممثلين. مسلسل من بطولة النجم العظيم يا جماعة، اللي حرفيا كل الناس وقعت في غرامه، كيم مو يول، والممثلة الألطف جين كي جو. أولا اللي عجبني في المسلسل إن أبطال المسلسل اللي هم بعيدا عن الأربعة الأساسيين، باقي الأبطال كلها وجوه جديدة، وده اللي احنا عايزينه او اللي الناس بتتابع الدراما الكورية عايزاه. احنا الصراحة زهقنا من الوجوه اللي بتطلع دايما في كل المسلسلات، فاحنا كنا حابين التغيير ده، والصراحة هم لعبوا في النقطة دي صح جدا. اول جزء هتكلم فيه القصه ومن غير حرق، لان انا عارفه ان اكيد في ناس هتبقى بتتفرج عليا لسه ما اتفرجتش عن المسلسل. المسلسل بيبدا وبيورينا قد ايه المرحله اللي وصل ليها المدارس، في ان المدرسين ما بقوش خلاص قادرين يتعاملوا مع الطلاب ولا عارفين يسيطروا عليهم. التنمر والعنف وتشكيل العصابات بقى شيء اساسي في كل المدارس. هنا بقى بيظهر فريق خاص بحل المشاكل دي بطرق غير تقليديه، او بطرق غالبا الناس ما فكرتش ان هي تستخدم. انتوا من اول حلقة هتحسوا ان المسلسل حرفيا مش بيضيع وقت، مفيش ملل في الاحداث ماشية واحدة واحدة، ولكن كلها من غير اي ملل. الاحداث سريعة، في مواقف في المسلسل هتخليك تقول هو بجد ده بيحصل، يعني هو ده فعلا بيحصل في الواقع. المسلسل من 10 حلقات ومن انتاج نتفليكس، والمسلسل متاخد من ويبتون، بس الصراحة انا مش فاكرة اسمه دلوقتي. هم بقى الكوريين شكلوه بطريقة خاصة طبعا، وزي ما قلت لكم المسلسل عمل ضجة كبيرة قوي، مش بس في الفان الاسيوي او الكوري، لا يا جماعة ده عندنا كمان وللبلاد الأجنبية كمان. نتفليكس صنفته من أفضل الأعمال الغير إنجليزية. طيب رأيي كمدرسة إيه في الأحداث بتاعة المسلسل؟ الحاجة اللي شدتني أكتر في المسلسل وخلتني دايما مركزة، هو إني في كل حلقة بقارن بين اللي بيحصل في المسلسل واللي بيحصل في الواقع. وخلي بالكم، مش يعني المشاكل مش اقتصارا بس على الطلاب، لا، كمان في مشاكل ما بين المدرسين، ما بين أولياء الأمور، ما بين الطلاب، حتى الابتدائي ما سلموش من المشاكل دي. هو عامة المسلسل بيتمحور حوالين التعليم كله وكل المراحل، بالفئات اللي فيها، من وزراء لحد الأطفال اللي هم لسه بيبدأوا المراحل التعليمية بتاعتهم. وأعتقد إن أي حد اشتغل مع المراهقين بالذات أو الأطفال عامة هيحس قوي بالكلام اللي أنا هقوله النهاردة في الفيديو، وطبعا هيفهم حجم المشكلات اللي بيواجهها أو اللي بيناقشها المسلسل عامة. طيب الحبكة بتاعت المسلسل أو الأكشن أو عامة الإخراج، صراحة لو انتوا ناس بتحب الأكشن فالمسلسل فيه مشاهد قوية وحلوة جدا، وبجد برضه بيتصنف من المسلسلات الأكشن. لكن أنا بالنسبة لي مش من محبين الأكشن، ولكن أنا ما صنفتوش كمسلسل أكشن، أكتر ما صنفته كمسلسل درامي بيناقش الحاجات اللي بتحصل في الواقع، والأهم كان الرسائل اللي ورا كل حدث بيحصل. وكل مواجهة في المسلسل يا جماعة بيبقى وراها مشكلة اجتماعية أو تربوية بيحاول يناقشها المسلسل. والصراحة دي خطوة جريئة جدا منهم إن هم يعملوا حاجة زي دي، لأن في حاجات إحنا لحد دلوقتي مش عارفين نحلها في المنظومة التعليمية عامة، خصوصا مع الآباء أو أولياء الأمور، لأن منبع المشاكل غالبا بيبدأ من عندهم. المفروض إن إحنا بنصلح وراهم. الحاجة اللي عجبتني بقى إن ال10 حلقات كل قصة مختلفة عن التانية، يعني كل حلقة مختلفة تماما عن التانية، وفي نفس الوقت زي ما قلت لكم في الأول مفيش ملل، وفي رابط ما بين كل الحلقات هنوصل له للآخر خالص، اللي هو الحلقة ال10 هيعرفنا إيه هو الرابط ده ما بين كل حلقات المسلسل. بس برضو ده ما يمنعش إن كل حلقة ليها قصة مختلفة تماما. وهنا بنختلف كلنا في نقطة واحدة، هي إن المسلسل بيخلينا نفكر هل الحل هو العقاب الشديد ولا الحوار والتربية. المسلسل فتح لنا باب للنقاش كبير قوي عن التنمر اللي بيحصل جوه المدارس وازاي نعالجه بكل الطرق الممكنة. يعني مثلا الناس اللي بتتفرج على مسلسلات كورية كتير فيها تنمر، انتوا عارفين ان دايما في المدارس بيجيبوا لجنة اسمها، مش فاكرة اسمها ايه الصراحة، اللجنة دي بتيجي تقعد تسمع مين الغلطان، وبناء على اللي بتسمعه بتبدأ ان هي تحكم عليه من غير بقى تحقيق، من غير تحليلات، من غير اي حاجة. فالمسلسل لفت نظر للحكومة الكورية عن النقطة دي بالذات، إن اللجنة اللي هم بيشكلوها دي اللي هي اسمها لجنة العنف تقريبا المدرسي،
أساسها أصلًا غلط، لإن هي بتيجي تسمع الطرفين، وبناءً على اللي بتسمعه بتحكم، من غير ما تشوف تحقيقات، من غير ما تشوف يعني أنا ممكن أبقى أنا المظلوم تمام، وأقول أنا مظلوم بس ما حدش يصدقني، ويبقى الطرف اللي اتنمر عليَّ أصلًا هو مقدّم كل حاجة مثلًا ضاحك بيها على الناس ومزوّر حاجات، وهو فعلًا اللي غلطان والمحكمة ما تحكملوش بكده، أو اللجنة دي ما تحكملوش بكده. من أكتر الحاجات المميزة اللي أنا حبيتها في المسلسل إن هو ماشي بمبدأ كما تدين تدان. يعني دلوقتي أنا شخص اتنمر عليَّ، عمل فيّا كل الحاجات الوحشة، هُم بقى بياخدوا له حقه إزاي؟ بيخلّوا الشخص اللي اتنمر عليَّ ده يمُر بنفس الظروف وبنفس الصعاب اللي أنا مرّيت بيها أثناء فترة التنمر دي، عشان يحس قد إيه بالوجع أو بكَم المشاكل اللي كان بيوقّع صاحبها فيها، ودي أكتر حاجة أثّرت فيّا جامد يا جماعة، فدي كانت من أكتر الحاجات اللي عجبتني، وأنا كشخصية باتأثّر جدًا بالدراما عامةً، كان كل حلقة كنت باعيّط على العبرة اللي بتبقى في النهاية. يعني أنت أذيت الشخص، شوف بقى العبرة اللي بتاخدها في النهاية، شوف حياتك هتتدمر إزاي، بتدمر نفسك بشتى الطرق ليه؟ إيه الهدف من كده؟ إيه اللي استفدته في الآخر؟ بصراحة أنا ال10 حلقات ما حسيتش بيهم خالص، أنا كنت مستمتعة جدًا وأنا باتفرج، زي ما قُلت لكم إن كل حلقة بتناقش مشكلة معينة عندنا، بيناقشوا مشكلة العصابات أو التشكيل العصابي في المدرسة، بيناقشوا مشكلة المخدرات أو الحاجات اللي هي الممنوعة، بيناقشوا مشكلة الغش في الامتحانات والوسايط اللي بتحصل في الامتحانات، بيناقشوا مشكلة التنمر طبعًا بكل أشكاله، بيناقشوا مشكلة السُلطة ما بين الأمهات، يعني الطالب الغني مش زي الطالب الفقير، لأ الطالب الغني بيتعامل معاملة مختلفة تمامًا غير الطالب الفقير، بيناقشوا مشكلة أولياء الأمور اللي هم الأمهات أو الآباء اللي دايمًا شايفين إن ابنهم أحسن حاجة، ودايمًا بيحاولوا إن هم يضغطوا عليه بشتى الطرق عشان مثلًا يجيب درجات عالية أو يعيّشوه حرفيًا كابوس الدرجات، وكابوس إن أنا أبقى أكتر واحد شاطر، وكابوس إن أنا أطلع الأول. فحرفيًا المسلسل مُلِم بكذا حاجة، مش بس حاجة واحدة اللي هي مشكلة التنمر، لأ هو حرفيًا شاركنا كل تفصيلة بتحصل في التعليم أو في التربية أكتر نقطة أنا مهتمة بيها أو أنا حبيتها أوي في المسلسل إن هو شاركنا الجانب الأبوي، الأسري، يعني إن فعلًا ساعات أنا كمُدرسة باواجه مشكلات إن أولياء الأمور دايمًا بيتدخّلوا في حياة المُدرِّس أو في طريقة شغله بطريقة تضايق المُدرِّس، لكم أنتم مش هتلاقوا مشكلة إلا وبيتكلّم عنها المسلسل وبتتحل كمان، بالذات يا جماعة المُدرِّسين، أنا من كتر ما أنا حبّيت المسلسل بعتّ المسلسل في الجروب بتاع الشغل بتاعي بتاع المدرسة بتاعتي لكل مُدرِّسين زمايلي إن هم يدخلوا يتفرّجوا على المسلسل، واتفرّجوا عليه وبجد كان الريفيوهات حلوة أوي وعجبهم المسلسل جدًا، فعشان كده أنا طلعت أتكلّم فيه معاكم، لإنه بجد خطير. طيب أنا تقييمي النهائي تقريبًا أنا قُلته أو ملاحظ جدًا تقييمي يا جماعة 9/10 عجبني كل حاجة، الحاجة الوحيدة اللي ما عجبتنيش بس في المسلسل هو إن أنا كنت عايزة حلقات أطول من 10 حلقات، فعشان كده أنا اديته 9/10. هو طبعًا مش مسلسل مثالي من المسلسلات اللي بتخلّيك تفكّر وبتخلّيك دايمًا تناقش الفكرة دي مع اللي حواليك وتقول هو ده فعلًا بيحصل إزاي. وكمان من المسلسلات اللي ليها عبرة في الآخر ورسالة، فأنتم لو بتحبوا المسلسلات المدرسية اللي فيها أكشن وفيها رسالة في الآخر، بجد المسلسل ده هو الأنسب ليكم ولازم بجد تتفرّجوا عليه. وبس كده يكون الreview بتاعنا خلص لحد هنا، أتمنى يكون الreview عجبكم، وبجد أنا حاسة إن أنا متلخبطة لإن أنا بقى لي كتير أوي ما عملتش ريفيوهات معاكم، فأتمنى إن أنتم تستمتعوا بالreview ده، ولو وصلتوا لهنا أنا هاسألكم سؤال وجاوبوني عليه في الcomment مكان اللجنة أو أبطال المسلسل، كنتم هتتعاملوا مع المتنمرين بنفس الطريقة اللي هو كما تدين تدان بقى وهارُد لك نفس الأذى، والّا هتتعاملوا معاه بطريقة تانية؟ يعني هل شايفين إن في حلول أفضل من اللي هم عملوه في المسلسل؟ فرصتكم بقى اكتبوا لي رأيكم تحت في الكومنتات عشان نشوف مين الناس اللي عندها حلول، ولو أنتم مدرسين ومرّت عليكم يا جماعة مشاكل زي دي بجد شاركوني رأيكم في الكومنتات، وشاركوني المشكلات اللي واجهتكم عشان أنا بجد جايبة آخري من الموضوع ده. في حاجة نسيت أقولها لكم، من كتر النجاح اللي حصل للمسلسل المُخرج أكد إن في جزء تاني، بس لا لسه اتصوّر ولا لسه بدأوا في تنفيذه ولا حتى لسه قرروا مين الأبطال وهل هم نفس الأبطال والّا هيتغيّروا، لسه ما حدش عارف، بس هو أكد إن في جزء تاني، والصراحة دي خطوة أنا حبيتها أوي ومتحمسة أوي للجزء التاني، ويا رب يكونوا نفس الأبطال، بس يضيفوا لنا بقى أبطال جديدة ثانوية كده تشاركهم اللحظات دي برضه. وبس كده لو أنتم حابين إن أنا أعمل ريفيوهات تانية أكتر وأكتر اكتبوا لي في الcoments وأشوفكم في فيديو جديد، باي باي.